السلام عليكم، نتمنى تكونوا كاملين بخير وبصحه جيدة ان شاء الله، ويلقاكم هذا la vidéo هذا بصحة وسلامه. غادي نقول لكم عيدكم مبروك، واخا راكم عيدتوا وعاودتوا. المهم انا عاد دابا وصلت لي الوقيت انني ننزل لكم هذا الفيديو. عارفه راسي بلي تعطلت، mais المهم عيدكم مبروك. نتمنى انكم دوزتوا عيد مزيان مع عائلتكم وحبابكم. هنايا كما وريتكم الديكور اللي درت، داكشي قليل وصافي، داكشي درناه في الحيط وثلاثة ديال البالونات باش هكا غير نديرو للدراري شوية. وخديت هذاك عود الند وشعلته وبقيت كندوزو هنايا حتى تعطلت اننا ندير البخور وهذا، وراجلي ما كيعجبوش بزاف البخور donc ما درتوش. وهنايا الفطور حتى مشيت جمعت الطبلة، عاود نسيت باللي ما صورت لكمش الفطور. درت حريشات مسمن déjà كاين عندي، درت مهم حتى les crêpes وهذا اتاي قهوه، ولكن حتى جمعت داكشي. مهم درت فطور خفيف ظريف، ودرت حتى الشعرية بالحليب حتى هي كتعجبنا. وهذا هو البلاطو ديالي ديال الحلوة هكا جاي، ودرتو في داك البلاطو ديال الخشب فاش كنتي عند حماتي. كما كتشوفوا حتى شي شكل ما كيشبه الاخر، واخا درتهم غير عجينه وحده وديك الغريبة اللي زدت وصافي زعما. وهذوك ديال الشوكولا ها هما كي كيجيو صراحة جا بلاطو واعر، كلشي زوين، كلشي لذيذ، اللي كلاها كلشي كيقول انه زعما لذيذ الحليوه. وصراحة مهم واخا عذبتني، المهم راه شفنا النتيجة، هذا هو الاهم. وقول لي كي جاكم البلاطو ديالي ديال الحليوه. وهادو نوريكم شنو غادي نلبس. غادي نلبس هاد الصباط هذا اللي كيجي mini talon، حيتاش انا صراحة مع ال talon راه شحال هادي. وخديت هاد العباية صراحة ما عجباتنيش بزاف، mais ما لقيتش شي حاجة، خديت نقولوا غندوزو بها النهار وصافي. اما صراحة ما عجباتنيش بزاف، غير هو التوب ديالها اللي زوين، اما داك الزواقه وهذا ما عجبونيش. اما التوب ديالها مروح زعما ديال الصيف ديال الربيع صراحة زوينة. وعلقتها لكم هنايا باش تشوفوها مزيان، تشوفوا les détails وهذا. كتجي واسعة، وحيتاش هي taille unique donc جاتني واسعة. وهنايا الصنيديقه ديالي ديال المجوهرات، نوريكم المجوهرات اللي عندي زعما. المهم نختار الخويتمات اللي غادي نلبس. هادشي كامل راه acier inoxydable، غير شي جوج تما اللي راهم ذهب، اما داكشي كامل راه غير acier inoxydable وصافي. Donc المهم لبست داكشي، ومن بعد عاوتاني خديت وحدين اخرين. بقيت كنختار، mais صراحة خاصيني les bracelets اللي مازال ما عنديش بزاف، عندي غير واحد ثلاثة، mais كيطيحوا ليا داك القفل ديالهم ما بقاش كيتسد مزيان، donc ما لبستهمش. لبست غير واحد ال bracelet هكا اللي شريته وقيلا ما عرفتش واش من اكسيون ولا هذا ديال acier inoxydable، حتى هو خفيف. mais اولا نلبس هذوك اللي تقال، mais ملي ما كيتسدوش صافي ما لبستهمش، حيت خفت انهم يطيحوا ليا ولا شي حاجة وصافي. بقيت المهم كنختار داكشي، ومنها تشوفوا شنو عندي في ديك الصنيديقه. وكاينين شي وحدين اخرين راه مازال ما حطيتهمش تما، المهم حتى شي مرة اخرى ونوريكم هادشي اللي عندي بال détail وصافي. ومهم بحال هكا دوزنا نهار زوين عند حماتي، mais ما خرجناش، جلسنا غير في الدار مع العائلة وهذا. انا خلاص ما عندي حتى شي حد هنا، donc كندوزو النهار عند حماتي. وهنايا دوك les cadeaux اللي درنا الوليدات اللي وريتهم لكم في la vidéo اللي فات. هنايا صافي ملي لبست وليداتي، مشطت لهم شعرهم، درت لهم الريحة، كلشي هو هذاك. عاد تما خديت هاد les cadeaux هادو حطيتهم فوق الطبلة. هنايا ملي قربنا اننا صافي جمعت كلشي، الماعن كلشي جمعتو، كلشي نظفتو، باش هكا ملي نرجع للدار، حيت حنا كنمشيو من الصباح بحال هكا ديك 10 ل11، ما كنرجعو حتى ل 12 ولا شي حاجة، زعما كنتعطلوا غير كان une fois كندخلوا للدار صافي كنعسو. Donc درت زعما انني بعدا غير دوك الماعنات ما يبقاوش ليا، حيت عارفه راسي ما غاديش نغسلهم، حيت عارفه انني غادي زعما صمت. الحمد لله راني دابا كندير لكم مونتاج، راه صمت 6 ايام ديال شوال، الله يتقبل وصافي. مهم عطيت لهم les cadeaux، فرحوا بيهم، حلوهم كاملين، وصورت واحد la vidéo اخرى اللي باينين فيها، اكيد ما غاديش نحطها في يوتيوب باش هكا يبقى ذكرى لينا وذكرى للوليدات. وصراحة عجبهم داكشي بسيط وهذا وعجبهم. وهنايا من بعد ما غلفت البلاطو ديال ال plastique alimentaire. وشدينا الطريق باش نمشيو عند حماتي وصافي. المهم بحال هكا درت خلاص حنينه لبنتي، mais انا ما قداتنيش الوقت، donc صافي ما درتهاش. ديت ال matériel معايا اللي عند حماتي. هنا وريتكم الخويتمات اللي لبست، هذوك اللي وريتكم خديتهم كاع ما لبستهم، لبست وحدين اخرين. بقيت كنختار كنختار حتى صافي اختاريت هادو وصافي. كان الجو صراحة زوين مشمش ديال الخروج، غير خرجي وتمتعي بالوقت، صراحة واعر. mais حنا dommage ما خرجناش حيت المهم جلسنا غير في الدار. وهنايا عاد وصلت الوقيته ديالي انني ندير ديك الحنينه. عرفتوا ديك الوقيته فاش الناس كيديروا ديك la sieste مورا الغدا، راه انا بقيت كنحن على راسي، بقيت كنحني. المهم درت داكشي. قولوا لي كي جاكم بعد هاد الحنينه هادي؟ صراحة انا عجباتني، pratique، ما تعذبك ما والو. الغدا مهم ما صورت لكمش الغدا، نسيت. المهم درنا اللحم بالبرقوق وهذا. وهنايا الليل، ايوا كون شفتو شحال من بلاطو جمعت حماتي في هذا النهار، صافي ولات من هذوك ديال ال pâtisserie، وقيلا شي ربعه ديال البلاطويات ولا هذا. المهم حيتاش اللي جا كيجيب بلاطو معاه. وهنايا بدينا كنطيبوا اللحيمات فوق المجامر. المهم ما يمكنش خلاص نديروا المجمر، بقينا كنطيبوا هذا سميتو، بقينا كنطيبوا اللحم هذا، اللحم ديال بقري واللحم ديال dinde، ديال الدجاج. تشكلوا بحال الوليدات ما كياكلوش خلاص اللحم هكا، اللحم الاحمر ما كياكلوش، كياكلوا غير la dinde. donc كنديروا بجوج، ودرنا salade، درنا واحد الطبسيل كبير ديال les fruits. mais هنايا ما صورت لكم والو، جلست غير في الكوزينة وبقيت كنعاونهم، كل واحد كيدير اي حاجة وصافي. بقينا تما كناكلو تما وكنهضروا، ما راكم عارفين كنتجمعوا كاملين مرة واحده، ما يمكنش نتجمعوا هكا كاملين كاملين مرة واحده، كل واحد فوقاش كيجي. donc بحال العيد هكا فاش كنتجمعوا كاملين، لا بولادنا لا بكبارنا كاملين. mais صراحة راه كتبقى بلاصة بحال عائلتي وبلاصه خوتي زعما في القلب هكا، كنبغيها كان يكون، mais ما يمكنش، هذه هي الضريبة ديال الغربه، ما عندنا ما نديرو. وهنايا كنوريكم اليد الاخرى ملي كملتها وما وريتهاش لكم، صراحة جات واعره. قولوا لي كي جاتكم الحنينه اللي درت. وصورت لكم هاد la vidéo هذا قصير ظريف حيت ما صورتش، غير صورت شوية ديال اللقطات وصافي باش هكا غير نشارك معاكم. وهنايا من بعد صافي دخلنا للدار و صافي عيينا، غير دخلنا نعست الدراري، نعسنا حتى حنايا، ولكن انا فقدت السحور حتى سحرت. المهم نتمنى يعجبكم هذا الفيديو ونقول لكم دابا بسلامه.